السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في لعبة هذه اللي نزلنا عنها وكان كلها إعلانات، حرفيا كلها إعلانات، طول الوقت إعلان. ها الحين بنحط بدون إعلانات. طبعا نلعب زي المرحلة ما شفتوها ولا شفتوها، لكن متنا كنا نموت فيها. هذه المرة أنا ما راح أموت عشان عندي شيء نعمل، مثل ما يقول أخوي الصغير شاهين. فأنهيناها. ففي 10 مراحل بس بوريكم إياها وبطلع، بس هذا اللي بوريكم فيه، عشان حرفيا صورت ممكن فيديوهين كلها أموت فيها، كلها 16 دقيقة، كلها 10 دقائق عشان أخلص بس المرحلة دي. بس بحاول مرة واحدة، لو ما قدرت ما بقدر، عشان حرفيا راح تغثني وتغثكم في الفيديو، فعشان كذا ما بلعبها. بس المرحلة التاسعة لو تشوفون كيف الجلطة فيها، لو تشوفون كيف بس الجلطة. أنا ما راح أكمل المرحلة التاسعة، بس لو مت فيها خلاص بطلع من المرحلة التاسعة. المقطع يصير طويل، فبسحب على المرحلة التاسعة. اوكي، المقطع الجاي هذا بنوصل العالم الثاني. شوف بس بوريكم المرحلة، بس بجرب مرة بجرب. تشوفون اني خلصت 10 مراحل عشان انا لعبت هذا، صورت اكثر من فيديو، وهذه المرة بنحاول مرة شيء، بس ابغى اوريكم كيف الغابة فيها. كمان المرحلة نفسها طويلة، يعني مو طويلة قصيرة، لكن مرة غثيثة. وصل هذا المرة لو قدرت أخلصها أنا محترف. أوكي خلاص، شفتوا هناك عند ذيك الحمراء، هناك تنتهي. لما أوصل عند الحمراء لو مت خلاص. فهذه ثالث مرة نحاول. المراحل اللي قبل ما مت فيها كثير، بس هذه مرة أمر فيها كثير مرة. بس نوصل عند خلاص نقدر نتعدى الأحمر، راح نوصل للنهاية. الأحمر جرب. أنا ما أبغى أطول عليكم الفيديو مرة، فما راح أكمل. إذا وصلت عند الأحمر خلاص يعتبر إني فايز، اعتبروني فايز. قربنا ننهي المرحلة، قربناها والله، خلصنا والله. ما توقعت إني بنخلص بذي السرعة، بذي الموتات. بس يلا المرحلة 10 وينتهي الفيديو. أنتم تحبون الفيديوهات القصيرة، الفيديو الجاي يكون العالم الثاني. ترى كل عالم له 10 مراحل، ما قد جربت اللعبة.
شيء واقف. فاللي يحبون ذا النوع بحس كثيرين مني اللي في قناتي يحبونه، حطوا لايك واشتركوا بالقناة لو تبغوني استمر. يعني لو لقيت اشتراك واحد زاد في ذا الفيديو راح انزل بعد بكرة فيديو من نفس هذا لو زاد ولا ممكن بكرة انزل فيديو هذا ما عندي شيء. فما توقعت ذيك المرحلة والله أخلصها بسرعة، عشان والله أنه ممكن 10 دقايق كنت أسجل فيديوهات هذا كنت أموت فيها. فممكن ذيك الفيديوهات كنت مدركها يعني عرفت لها. فممكن ذا الفيديو يكون 8 دقايق ولا 10 دقايق ولا 11 دقيقة. فإذا تحبون الفيديوهات كذا اللي عنده 8 دقايق 10 دقايق 15 دقيقة ما بسوي 16 دقيقة. أنا عرفت إن لازم تكون هنا وتنط بعدها تروح بعد نوصل هنا ننط للاحتياط. اليوم الحين نوصل لنهاية المرحلة ومبروك علينا الفوز. فبس عشانكم بخلص المرحلة بخلصها عشان ما شفتوها. بس الفيديو شفتوا ذيك المرحلة. فهذه المرحلة مرة بسيطة، مو مرة بسيطة يعني مرة صغيرة، يعني بس العمارة هي والدخان بس. يلا بس عشانكم راح نخلص ذي المرحلة، وإن شاء الله عجبكم ذا الفيديو. إذا عجبكم لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة، ويلا مع